السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم شولوس سبور. نحكيو اليوم على الهزيمة الثقيلة لفريق الشباب بلوزداد السياربي أمام الأهلي المصري بنتيجة 6 أهداف مقابل هدف واحد، يعني نتيجة ثقيلة جدا. قطعوا الشباك قطعوها يا صاحبي. مستوى ضعيف وضعيف جدا، لا physique لا tactique يا صاحبي. علاه تشارك انت ما عندكش مستوى؟ علاه تبهدل روحك؟ واش من الفايدة؟ ما تشاركش. قال ما نشاركش، نخليها حتى نكون روحي. مستوى يعني تشارج الماتش، يعني فريق تاع حارة. هذا مكلاسي ال première، هذا دا championnat. ما تمسخروش بينا، هذا حارة. لا ندير حارة نربحهم. هذا كرعين المعيز بخصتيو برواحكم يا وجوه الشر.